أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا لو كنا نسمع وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير. وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير. فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير. فسحقا لأصحاب السعير. فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير. إن الذين يخشون ربهم بالغيب إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير. إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير. وأسروا قولكم أو اجهروا به
وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه إنه عليم عليم إنه عليم بذات بذات صدور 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 إنه عليم بذات الصدور وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور